استنى انت بس ما تحركيش من هنا، استنى صاحبي انا عايز ازاي سايب يكب عليك المايه كده وساكت؟ ما انت عارف حضرتك ان الزمن ده محدش بيلاقي شغل، ولو مشيت من الشغل ده مش هعرف اصرف على البيت وعلى امي واخواتي، فهستحمل اي زبون يخش. انا مكاني يا عم، ما تخليش حد يتعامل معاك كده، تعالى معايا. لو سمحت ممكن اقعد اقول لك كلمتين؟ عايزني في كلمتين؟ اتفضل يا حبيبي. ايه ده يا حيوان، انت هتقعد واحنا بنتكلموا؟ انت عبيط يا ابني، امشي يلا. بقول لك ايه، انت بتكلمه كده ليه؟ نزل رجلك يا عم وانت بتكلمني. حبيبي قول الكلمتين اللي انت عايز تقولهم وامشي، اهي رجلي. ايه يا عم، انت بتعامل الناس كده ليه؟ عشان ربنا مديك فلوس هتدوس على الناس؟ انت مالك انت؟ وبعدين ده واحد قهواجي يعني، اخره يجيب لي القهوه، يجيب لي الشاي، يجيب لي شيشه، ما تشغلش بالك انت حاسبه بني ادم زينا. وانت لو مكانه هترضى حد يعمل معاك كده؟ وانا ايه اللي هيخليني